حنان لا ديليس اليوم غنتلاقاو في غسالة جديدة اللي هي لا تارتو بوم. هاد لا تارتو بوم غادا تكون بالطريقة ديالي انا كيف ما انا تنصايبها. ما كايناش زعما لي زيدي انا اللي دايره فيها سي تو سكو جيم في اون تارتو بوم درتهم فيها. هاد لا روسيت غادي يكون فيها اون بات سكري اون كريم داموند بلا فاني وفيها اون كومبوت دو بوم وفيها لا كريم باتيسيير ولا شونتي. انا زدتها شويه الشونتي من الفوق باسكو فريمون تجي لذيذه بها ان بو دو غورمانديز. الوغ هاد لا روسيت غنخليكم تبعوا لي زيتاب اللي فيها، يعني فيها كيف ما قلت لكم لا بات سكري كيفاش غنصايبوها كيفاش غنخدموها وكيفاش غنصايبوا لا كريم داموند حتى هي غنوريكم. ولا كومبوت بالحق ما نوريشكمش كيفاش غادي ديروها، ما هي ساهله. تتقطعوا جوست لي بوم ديالكم تديروهم يطيبوا شويه مع شويه السكر ومن بعد بغيتو ديروا فيهم لافاني تديروا، ما بغيتوش تزيدوا الحامض وتتخليوهم وتطحنوها. هذه هي لا كومبوت. هي ما درتش لكم لا غوسيت ديالها باسكو داك النهار كنت شويه مرونه، دونك لا غوسيت ديال لا كومبوت ما كايناش، ولكن غادي نشرح لكم كيفاش ديروها. ومن بعد غادا دوز المرحله ديال لا كريم باتيسيير اللي غادا دير فوق من لا كريم داموند ou des morceaux de pommes par dessus ou de la chantilly. Alors هاد لا روسيت فريمون نتمنىها تعجبكم ونخليكم مع لا فيديو ونتلاقاو من بعد. غادي خصني 250 غرام ديال الدقيق، 125 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال السكر كلاص وبيضه وحده تكون موين وقبيصه د الملحه يعني تقريبا 3 غرام. غادي نغربل الدقيق ديالي وسكر كلاص. من مورا ما تغربلو غادا نزيد عليهم الزبده تكون على حراره المطبخ ما تكونش بارده باش تندمج ليه مع السكر ديالي والزبده. هاد المرحله سميتها السابلاج. من مورا ما تصابلا لي السكر والدقيق والزبده خصهم يكونوا بحال هكا، غادا نزيد عليهم بيضه ديالي باش تجمع ليا العجينه ديالي. الا عندكم باتور ديروا على فيتيس 2 ولا 3، يعني بشويه بشويه باش تجمعها، ما بغيناش تخدم بزاف. فوالا خصها تكون كيف هكا. غادا نجمعوها في فيلم اليمونتير وغادا نديروها في الثلاجه ديالنا مده ساعه ساعتين كاع الا باتت حسن تكون لاباط حسن، ما تكونش الوقت ساعه ولا ساعتين. غادا من مورا ما سالينا العجينه ديالنا غادا نديرو لا كريم داموند. غادا نستعملو 50 غرام ديال بودغ داموند، 50 غرام ديال الزبده تكون على حراره المطبخ. غادا نزيدو السكر 50 غرام، لا فاني معلقه و10 غرام ديال المايزينا. وغادا نديرو بيضه تكون موين. انا هنا استعملت بيض بلدي يعني صغيره، ما عندكمش ديروا بيض رومي تكون عا صغيره ما تكونش كبيره باسكو الكونتيتي ديالنا قليله. كنتو غادا تدوبليو يعني 100 غرام 100 غرام تخدموا بيضه وحده كبيره. فوالا خص لا كريم دامون تكون بحال هكا. من مورا ما من مورا ما بردات لي العجينه ديالي غادا نيطاليها ونفونسيها في لاباط ديالي في السيرك وندير السيركل ديالي يتكونجلا واحد الساعه عاد باش نيطالي على لا كريم داموند ديالي ونديرها طيب على درجه 180 حتى 200. فوالا حشي رجعتها عاوتاني الكونجيلاتور وعاد واش غنديرها طيب. الوغ هنا غادا نصايب لا كريم باتيسيير. غادا نستعمل 2 صفارت البيض و100 غرام ديال السكر وغادا نستعمل لا فاني ديالي. من مورا ما جي بلونشي لو جون دوف مع السكر غادا نزيد معلقه ديال لا فاني وغادا ندير 10 غرام ديال المايزينا وغادا نكون فيت الحليب ديالي. هنا عندي 250 مليلتر ديال الحليب. فوالا غيكون ديجا كنت سخنتو. غادا نرجع هادشي في الكاسرونه ديالي رجع الطيب. خصها طيب لكم تولي بحال هكا اون كريم ايباس. من بعد غادا نزيد تقريبا معلقه ديال الزبده هي اللي غادا نزيد على لا كريم باتيسير ونخليها تبرد. ندير على فيلم اليمونتير ونخليها تبرد في بلاصه تكون عندي بارده في الكوزينه. ومن مورا ما تكون بردات عاد باش نديرها في الثلاجه عمركم ما تزيدوها قبل. هذه عندي لا كومبوت دو بوم ديالي. تنكون طيبت التفاح ديالي مع شويه سكر وشويه الماء وهذا باش نطحنو. هذا باش زدت عليه هنا سكر فانيي اللي تنصيب انا في الدار. فوالا
غادي نيطاليها على لا بات سكري ديالي اللي فيها ديجا طاب فيها لا كريم داموند. غادي نزيدها فوق منها كومبوت دو بوم. هذا باش غنديرها في الثلاجه، غنيطاليها مزيان بيان سور وداكشي يكون مقاد وبيان ليس، بانت لي شي بلاصه خاويه نعمرها. وغادا نديرها عاوتاني تبرد في الثلاجه باش تشد ليا لا كومبوت ديال التفاح في لا طارت ديالي. فريمون سهله واخا فيها بزاف الحاجات، مي سهله زعما تقدروا تصايبوها وتاكلوها لو جور ميم. من مورا ما نساليش هذيك المرحله ديال لاطاط غادي نخليها في الثلاجه تبرد. غادي نقطع التفاحات ديالي يكونوا رقاق، لي طرونش يكونوا رقاق ما يكونوش غلاض. بغيتهم يكونوا رقاق باش من بعد نقدر نصايب شي وريدات فوق لاطاط ديالي كيف ما الشوشو يكون موس عندكم يكون ماضي باش تقدروا تقطعوا لي فين طرونش. من بعد غنكون ديجا صايبت واحد السيرو ديال السكر فيه مثلا 50 غرام ديال السكر و 100 غرام ديال الماء وشويه د الحامض باش ما يكحلش لي التفاح ديالي. فريمون خصو يكون سخون وغادي ندخل فيه التفاحات ديالي. فاش غنحس بان التفاحات ديالي رطابو غادي نحيدهم منه ونديرهم في الماء بارد باش يبردوا. من بعد غادي ندير لا كريم باتيسير ديالي فوق لا طارت وغنخليها تشد وغادي ندير لا شانتي ديالي بيان سور. فريمون تجي لذيذه هاد لا غوسيت بلا شانتي. لا شانتي فيها شويه سكر، فيها فريمون 30 غرام ديال السكر كلاص، ما تنبغيش تكون حلوه بزاف باش نحسوا بالمذاق ديالها. انا هنا بوشيتها بلا دوي، بغيتو تبوشيوها باي ما بغيتو زعما بغيتو تايطاليوها بغيتو كيف ما بغيتو نتوما ديروها. انا ليدي جاتني نديرها بحال هكاك. اي لي بوم ديالي غادا نديرهم فوق واحد السوبران باش ينشفوا حتى شي شويه باسكو فيهم الماء. اي عاده باش غادا نبدا نحط فيهم فوق لا طارت بحال هكا كي الوريده. نبقى غادا بشويه عليا نحط وحده فوق وحده ونديكاليوك بتجيني واحد الوريده بحال هكاك. من بعد غادا الا شفتوا حكا التفاحات ديالكم ما شدوش مزيان خليهم مازال خاصهم شويه ديال السخونيه ولا سخنوا مازال السيرو ديالكم باش يدير. الوغ هنا غادا نكون زدت شويه ديال السكر ماشي كلاص سكر عادي وغادا ندير فوق منه شاليمو باش نكاراميليزي دوك التفاحات ديالي. ها هو الريزولطا كي تيجي فريمون زوين. انا هنا خرجوا لي دو ديال لي طارت، وحده صغيره وحده موين. فوالا لا غوسيت ديالنا سالات، نتمنىها تكون عجباتكم وان شاء الله ديروها. علاش لا؟ لا غوسيت فريمون تقدروا ديروها في اي مناسبه، في الاعياد، في زانيفرسير، في الا جاو عندكم الضياف. دونك فريمون لا غوسيت فيها شي شويه الخدمه ولكن تتجي لذيذه. يعني الخدمه ديالها في الاخر فاش غتجلسي وتاكليها فريمون سافو لو طرافاي اللي غادي ديري عليها. دونك نتمنى هاد لا غوسيت تكون عجباتكم. الى اول مره جيتو القناه ديالي ما تنساوش تابوناو ولا بداو ديروا الجرس باش ان شاء الله يعودوا يوصلكم كاع لي فيديو، وتلايكيو حيت لي لايك هما اللي تيخليونا ديما يعطيو واحد الحماس باش ان شاء الله نعودوا نديروا بلان دوطخ فيديو. كومونتيو اوسي باسكو لي كومونتير ديالكم ديما تنقراهم ودي فوا تنجاوبكم. ça me fait très plaisir نشوف دي كومونتير اللي هما تكونوا بوزيتيف اللي تيخليوني ديما نزيد لقدام. فوالا هادشي اللي كاين. وبارطاجيو مع لي زامي مع العائله مع اي واحد باش ان شاء الله نكونوا كثار. قد ما كنا كثار قد ما غنكونوا قويين. وهاد لا فيديو لاشين ان شاء الله بغيتها تمشي بعيد باش نعلم شحال من واحد ونديروا بلان دوطخ بروجي. فوالا الوغ نتلاقاو في حلقه اخرى في اون نوفيل غوسيت. نخليكم سلامه.